الاخوان، داك السيد اللي وريتكم قبيلة تيبكي مسكين، هنا فين ماتت الوالدة ديالو، المدام ديالو، الزوجة ديالو، البنت ديالو. سمعتوا الاخوان، هنا فين ماتت الاخوان، الله يرحمها ويرحم الجميع، ماتوا شهداء مساكن. والاخوان ما شاء الله الاخوان، لا اله الا الله محمد رسول الله. داك الدري مسكين راه محتاج المساعدة والله العظيم. راه غادي نمشي عنده غندير معاه فيديو، غادي يخلي لكم النمرة التليفون ديالو الاخوان وتعاونوا معاه. اللي دار شي حاجة راه دارها لله، راه هادشي كاع فايت. وانتم الاخوان راه شفتوا الزنزان، راه كاع المخير تخلع، ما بقيتي كتسوق فلوس، ما بقيتي اللي عنده شي شوية يدير بها الاجر. الحمد لله. شو الاخوان، هي الدار اللي هذه الدار فين مات السيدة والابنه ديالو. ما شاء الله الاخوان، انا اليه وانا اليه لراجعون. ماني غدرنتني غير نيتني لا البلاصة اللي غندير نزاوك نجبد ياك. انا البلاصة فين الاخوان غادي يورينا البلاصة فين اش كيجي هاد السيد مسكين، راه الاب ديال السيدة اللي تحية الوالدين. سمحوا لينا بزاف. هانيه ماشي مشكل، انت اللي غتسمح لينا وبزاف، ماشي انت اللي غتسمح. انتوما اللي السماحة منكم، يا ربي تسمح لينا منكم. ما حنا ما خاصنا حتى خير، الحمد لله. الحمد لله الاخوان. مسكين. كلشي كلشي مشى. هنايا تفضل. ما شاء الله الاخوان، العائلة هنا فين كنتي ساكنة اخي؟ هنا فين مات جوج الارواح، هنا فين كانوا ناعسين، البلاصة هي فين طاحت جوج الارواح. اخوان إنا إليه وإنا إليه راجعون. شو الإخوان، هنا راه جوج الأرواح الإخوان، إنا إليه وإنا إليه راجعون. وأنت اللي غتسمح لنا ود الأخ، وتحياتي لك. قول لنا النمرة ديالك اللي عندك التليفون، يقدر كاين شي واحد يتعاون معاك يجي عندك حتى لهنا إن شاء الله. 06 زيد 51 زيد 91 زيد 43 زيد 02. عاود الله يرحمك الوالدين. 51 زيد 91 زيد 43 زيد 02. الله يرحم الوالدين. الإخوان هذا السيد وانا لازم في التعاون، الله يرحم الوالدين. فتان الدراري، فتان كلشي، المهم تيقمي كلشي. لا اله الا الله. الدري واحد واخا يغني. اخوان الله يرحم الوالدين. والله اخوتي لا العربية شوية ماشي بزاف، ماشي مشكل، ماشي مشكل. سول لنا تريت، المهم هاتي الصوت نكري لكم ان شاء الله. كما على الرسول الى البلاغة لا اله الا الله. اللي في جهدي راه درتو ود اخي. غيتعاون معنا الله يا ربي. النمرة ديالك راه، النمرة ديالك راه قلتيها الناس. اخوان اللي باغي يدير الخير لحم والديكم راه النمرة ديال السيد باش توصلوا الامانة ديالك للناس اللي محتاجه. الله يرحم لكم الوالدين. الله يرحم الوالدين. وانت اللي غتسمح لنا يا اخي، والبركة في راسك والله يصبرك. فالاخوان الناس هنا فين ماتوا هاد العائلة ديال هاد السيد مسكين، فين ماتت؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اخوان والله العظيم ما نكذبش عليكم، الى الدموع تحبسوا ليا. استغفر الله العظيم واتوب اليه. انا اليه وانا اليه راجعون. والله العظيم الاخوان صراحة الله الا تصدمت، ما كنتش معول انني غنشوف بحال هادشي وغنلقى الناس العائلة الناس ماتت لهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. هاد السيد راه قطع ليا القلب الاخوان، والدري اللي شفتو معايا في الفيديو مسكين راه باقي صغير وباقي قدامه الحياة اللي ماتت ليه مرته وبنته. وكنتمنى من المسؤولين يوصلوا هاد الشيء ويجيو يتعاونوا بالمعقول، يحيدوا الخشونه ويحيدوا داكشي، راه غنموتوا كاملين، راه كاملنا غنموتوا الاخوان.